مساء الخير يا رب، إن شاء الله الكل بخير وصحة وعافية. رمضان كريم إن شاء الله على الجميع يا ربي، بالصحة والسلامة ينعاد عليكم، ويا رب إن شاء الله الكل بخير. اليوم أول يوم برمضان ورمضان مبارك. عندنا اليوم هنا الباشا، عشت الخروف نظفتها ورتبتها، صارت بهذا الشكل، فحبيت أفور عليها فور واحد. ما اللي ما حاب يفور عادي، صارت بهذا الشكل. أنا قبل لا أخليها بالمي صورت، طلع الموبايل ما مصور، هسه بس يفور عليها المي مرة واحدة إن شاء الله وننزلها. وعندي هنا عدس، أنا سالقة العدس، وهاي كمل طفيت عليه الطباخ. وعندي هنا حتى نسوي شوربة عدس. وعندي هنا التمر الزهدي، طلعت منه النوايا مالته، وراح اسوي تمر بالسمسم يصير يخبل. عندي هنا التمر السمسم انا سهيته على الطباخ شوي يعني قليل، هي هاي النوعية مالته. انا اخذت كيس ثاني وراح اخليه بهاي ست البيت ونسويه تمر بالسمسم. راح اشوفكم شلون ان شاء الله نسويه وشلون راح يكمل ويانا. هنا ضيفت نص من السمسم من التمر العفو، وهنا راح نضيف السمسم. راح اشغل ست البيت عليه. هنا السمسم مالته لحد ما ينعم ويانا ويتجانس او يتلابس السمسم ويا التمر، حتى نفتح عليه الغطاء مالتها او نطفيها. بسم الله. هنا فار عندي، راح اطفي الطباخ عليه وابدي اشتغل يعني اطبخ الباكة. وهنا راح اخلط العدس، وهنا خليت عندي ليا مذوبتها ومخليتها بالثلاجة، بس ذوبتها حتى اطبخ الباكة. وهنا راح اسوي شوربة العدس، بس راح اخلط العدس. هنا خلطت العدس، هنا ضفت الباكة بقلبيها، وهنا ضفت بصل وبصرة، وراح اضيف بهارات جزر وكركم حتى نسوي نطبخ شوربة العدس. انا هم ضفت ليا هنا بخور ليا عند الشوربة ينطنكها كلش طيبة. هنا هم بدي شوية اضيف البصل والبهارات. هنا ضفت بهارات جزر، راح اضيف العدس. هنا ضفت العدس، راح اضيف له مي وكركم وفلفل اسود وفصين ماجي، فيكم ماجي لحم ماجي دجاج. هنا اللحم نبدا يستوي، اضيف لها بصل. هنا ضفت البصل وضفت توابل بهارات جديد وبصل مطحون وفلفل اسود، وضفت كيلوماتين بصرة، وفد شوية اضيف الكركم عليه. فهسه راح اضيف المي. هنا راح نضيف المي. واحتمال اغير اخليها بجدر ثاني يصير شوي اقمر. هسه ان شاء الله ننتظرها لما تستوي يعني. هنا شوربتنا راح اضيف لها شعرية، بدي شوية شعرية اضيف لها تنطنكها كلش طيبة الشوربة مالت العدس. وماجي ضيفوا كيفكم، يعني ماجي لحم ماجي دجاج عادي. وهنا راح اضيف شعرية، لما تفور عندنا نضيف شعرية تنطنكها كلش طيبة بالشوربة. ان شاء الله راح اغطيهم خليهم لما يستووا. وهنا اكيد عجين وخبز حار ويا الباكة. هنا عجنت، وهنا سوينا التمر بالسمسم، صار ويانا بهذا الشكل. راح ان شاء الله اكوره او اسويه ونضيفه بالماعين. الصراحة اول ست البيت الاولى ما افترت عندي بالتمر، بس جبت الست البيت الثانية مالتي فسويته. ضفت له السمسم، افترت يعني شيء قليل الاولى ووقفت بعدين.
بعدين لا جبت الثانية صار ويانا بهذا الشكل سمسم، بس سمسم تسووه على الطباخ وبعدين تخلوه يعني هو كامليته، تضيفوه ويا التمر. وست البيت هي تخلطه. ما موجودة عندكم ست البيت الجاون هذا الصغير يعني الحديد لما ندق بيه البهارات او فد شي عادي هم يصير بيه. واختمر عندنا العجين وراح اخبز. وهاي سويت قسم من التمر بهاي الطريقة، والقسم الثاني راح ابقيه. هنا قطعت العجين وراح اخبز بالفرن، بالطباخ الفرن اشغله من فوق ومن جوا اخبز بيه. وهنا خبزت بالفرن مخليه الصينية من جوا ومشغلتها من فوق ومن جوا على اخر درجة 300، فاستوت عندنا وصارت بهذا الشكل. وهنا الخبزة الثانية وراح اكملهم، وعندي هم هنا وواحدة بالفرن. ان شاء الله لما اكمل وندير الفطور نشوف شلون صار. وهنا كمل فطورنا وصار بهاي الطريقة. خبزنا خبز حار وخليناه. هاي ضفنا السوب عليه، وهاي الباكة عندنا، وهاي تمن اصفر والدجاج والشوربة والتمر بالسمسم، وهاي الزلاطة. وهاي فطورنا لليوم. يا رب ان شاء الله يعجبكم. واذا عجبكم فيديونا وفطورنا اليوم لا تنسونا باللايك والاشتراك بالقناة حتى يوصلكم كل فيديو انزله. ومع الف سلامة.